يلا. يلا اللهم صل على محمد وال محمد. كوخ الحرية على الشارع مقابل من؟ مقابل الكفي. من بطل العالم؟ انت حجي. من بطل العالم؟ والله انت ابو علي. ايدي احكي يا اخوي. ابو علاوي. بس انا غير؟ اي والله. 1 2 3 4 5 steel وملون. steel وشنو؟ وملون. كله كامل حجي. علي رجعي، علي رجعي بابا. تمام؟ تمام. رجعي علي، اذا مو قطعه 60 حلبيه مو قبول. حلو. اكبر قطعه اللي هي هاي. شوفه شلون؟ كبيرة هاي حجي. كبيرة عمي. 24. عمي عوفوا ولحقي. اهم شيء الصلاة على محمد وال محمد. steel وملون. زين. كل العالم دا يبيع اذا يروح مك ب 40. ب 30، ب 35 اذا يروح مك. مضبوط. احنا عندنا رحمه وعندنا مخافة رب العالمين. اي. صح؟ مضبوط. عمي لا تعبك ولا تتعبيني ولا تقولين وين رحت وين جيت وما عندي علاقة. بس اليوم وبس هسه كميات مفتوحة. صور الجبل حجي. والله جبل. جبل جبل لا مو جبل. جبل، عمو. جبل من تعال تعال الكمية. تعال رجع، تعال رجع، تعال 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 تعال. هاي وين اخذتني دربونه هاي حجي؟ لا، ارد اخليك بالغميج بعلي. هاي دربونه حجي. ارد وين اخليك وديتني؟ بالغميج. تعال تعال تعال. اقوى عرض على مستوى بغداد. 1 و2 و3 و4 و5 قطع. مضبوط. ببيش بس اليوم وبس يمي. راح تقول لي ب 5. بالعباس ابو فاضل ب 15,000 مقابل الكفيل. لا لا. اقوى عرض على مستوى بغداد. بلاش والله ببلاش. 15,000 بس يا عمي. والله العظيم عنوان بلاش. امامنا بغداد الحرية شارع على مقابل من؟ مقابل الكفيل. من بطل العالم؟ انت ابو علي. حج عندي شغلات اليوم لا على البال ولا على الخاطر. عناطر وذبح عناطر. بالعباس ذبح بالقطه. ها يا الله. خلي نقطة وراس شنو؟ راس سطر. جبار خاصة نقطة.